السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نهاركم مبروك. معكم منوعات خديجة ام سلوى. اليوم جيت نشارك معكم الروز بشاميل. المهم بقاو معايا البنات، انا غنشارك معكم هذا الروز. هذا ها هو، عندي هنايا زلافه ديال الروز، زلافه مغسول. هذا النوعية هذا اللي صفر هو اللي تشريوه وديروا به هاد الروز بشاميل بالدجاج بالبصله شوية الثومه. هنايا غنديرو هاد الزلافه تاع الروز يتسلق لينا في الماء طيب ياك، نخلوه حتى كيتسلق يشد الطياب مزيان، نديرو فيه شوية الملح شوية الزيت في التسليق. هذا غنديوه نسلقوه. المهم البنات، دينا الروز درناه يتسلق مع شوية الملح، كنديرو الماء حتى كيطيب، نغسلو الروز مزيان واحد الزلافه ونديروه يتسلق مزيان مع شوية الملح وشوية الزيت. هذا في الماء كي يتسلق ياك. هنا غنجيبو هاد سميتو هاد الطريفات ديال الدجاج ديال الصدر، غنديرو مع واحد البصله محكوكه، وهنا واحد جوج تاع الريوس تاع الثومه، وغنديرو واحد شوية تاع الزعفران، شوية الابزار، شوية الملح، شوية الزعتره، تحكوها بيديكم. هذه المقادير الاولى. غنديرو هنايا هاد الطريفات ديال الدجاج، كنقطعوهم بحال هكا صغارين، ها هو قد هكا كنقطعوهم. كنجيبو هاد البصيله باش نشحروها مع سميتو مع الدجاج والثومه وشوية الابزار، شوية الملح، شوية تاع الزعفران. من بعد ما درت هاد الطريفات تاع الدجاج والبصله محكوكه وشوية الثومه، غندير واحد شوية تاع خرقوم عرق، ندير واحد شوية تاع الملح هكا ما تملحوش، واحد شوية تاع البزار، وغادي نديرو الزيت. نديرو الزيت هكا ونديو البوطه يتشحر لينا مزيان مزيان. هنا البنات درنا داكشي ديال la sauce مع الدجاج. غنشدو هاد الزعفران هذا وغنحكوه فوق من الدجاج، ها هو كيتقلى لينا. غنحكوه هكايا. انا منقيه غير واحد العويده اللي بغيت نحيدها، غنحكوه بحالنا هكا فوق الدجاج هكا ونخلوه يتقلى لينا. وهنايا ها هو كيتسلق لينا الروز. غنديرو الروز بالدجاج و la sauce ديالو، وغنديروه بالبيشاميل. بيشاميل حتى الفيديو اخر ان شاء الله نوريكم الطريقة ديال البيشاميل. مهم دابا غنصاوب الصوص ديال البيشاميل باش ملي غيتشحر لينا هذا يطيب لينا الدجاج في la sauce. غادي نصفيو الروز ملي يطيب لينا وغنخلطو كلشي هذا الخليط مع البيشاميل ونخليوه شوية حتى كيولي يبقبق. المهم البنات هنايا غادي نديرو الروز من بعد ما تسلق لينا، نحطوه هنا في هاد الكاسرونه. عندي هادي شوية واسعة، غنديرو عليه هاد الدجاج اللي شحرناه هنايا، خلوه حتى كيتشحر مزيان ويولي الدجاج طيب. نخلطو هاد الشيء هذا نتوما كتخلطوه، نخويو عليه هاد البيشاميل. شفتوا البنات؟ ورجعوه واحد قسمين المكانو، نخليوه شوية كيتبقبق، راك تعرفوا الروز كيشرب صافي، ونقدموه. هذا sauce béchamel، ها هو صايبته بشوية بإطرو وربع ديال الحليب، واحد نص دويمه تاع البنه ديال دانتي، وهذا شوية الملح، شوية تاع جوج معالق ديال الزبدة، 3 معالق ديال الحليب. هاد ال sauce béchamel حتى الاخر. الفيديو اخر غادي نوريكم الطريقة ديال béchamel، sauce béchamel. المهم بقاو معايا، غنردوا البوطه شوية يشرب. المهم ها هو هنا غنخلو واحد قسمين المكانة بما يشرب لينا، لحقاش راه الدجاج طايب الروز طايب صافي. خوينا عليه بيشاميل وداك الدجيجات صافي، نخلوه شوية يولي بقبق ونحطوه نقدموه في التفصيل. المهم اللي عندهم الناس كثار كتضاعفوا المقادير. هذه هي الطريقة ديالي. المهم هذه كتجي عرفتي ألذ حاجة في الاكل هو هذا الروز بيشاميل ومع الدجاج. جربوها البنات وردوا عليا. ايوا يا البنات، ها هو الروز اللي شاركت معكم بشاميل والدجاج، هو هذا. حكيت فوق منه فرماج. المهم ديروا لي اللايكات وال abonner، الله يسهل عليكم. احسن حاجة هو الروز بشاميل والدجاج، كيجي واعر وغتجربوه وغتذوقوه. عرفتي كيجي فن في المذاق، واعر واعر والله القسم. غتجربوه وغتردوا عليا. المهم البنات، وشكرا والسلام عليكم، والله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم.